طلاب المدارس يسالوني شنو افضل تدريبات نرجع مستوانا، صار لنا فترة تاركين اللعبة بسبب الدراسة والشغل، واللي تارك اللعبه. حبيبي، تدخل تدريب لازم اقل شيء نص ساعة يوميا، تيجي تجيب السكوبات، ال M4 وال AK، يعني تتدرب على الاسلحة اللي انت دائما تستخدمها. ثاني شيء، السكوبات عندك اكيد خربانة وناس شمرت السكوبات والحركة عندك، فراح تيجي اكيد راح تيجي بالمستودع او مثلا المستودع عوفه، تيجي ساحة تدريب، الشواخص اللي قدامك كلها تدرب عليها، ارمي عليه حتى لو هيك عشواء يوميا 5 دقائق، ربع ساعه، فانت مستواك راح يبدي تدريجيا يتصاعد. ليش؟ راح ترجع اصابعك او حسك باللعب يرجع تلقائيا، بس شنو؟ شوية شوية. فانتم صار لكم فترة طويلة بسبب الدراسة تاركين اللعبه، يراد لكم تدريب حتى ترجعون لمستواكم. لا تيجي قبل تلعب، انت صار لك فترة طويلة تارك اللعبه، ما يصير روح قبل تجي تدخل game classic.